faut s'attendre à tout. Au vu de ce qui se passe à l'international, vous avez vu comment ça... يجب توقع كل شيء في ظل ما يقع على المستوى الدولي. لقد شهدت كيف تطور هذا الوباء في الصين. لحسن الحظ اليوم في الصين ومع استراتيجية العمل التي تم تبنيها هناك تراجع في حالات الإصابات وكذلك في نسبة الوفيات. الآن أصبحت الظاهرة أكثر انتشارا في أوروبا وخاصة في عدد من البلدان ونحن نتتبع ذلك. المثير للانتباه اليوم ويستوجب الفهم أن حالات الإصابة بفيروس كورونا في أوروبا خاصة في إيطاليا لم ترد من الصين، أي أن هذه الحالات خاصة بهذه البلدان. ما يعني أن كورونا فيروس ينتقل عبر الاتصال، وإذا كنا حاملين للفيروس فهذا لا يعني بالضرورة أننا مصابين بالمرض. اليوم الفيروس يتكاثر عندما تتوفر الأجواء الملائمة. ويعتقد العلماء أن فيروس كورونا يتأثر بالحرارة، وفي حرارة أعلى من 22 درجة تقريبا يصبح الفيروس ضعيفا جدا، ولهذا يعتقد أن بعض المناطق لم يصبها الفيروس ربما بسبب المناخ. لا يمكن الجزم بذلك 100%، لكن تبقى فرضية. وما نلاحظه اليوم على مستوى أوروبا بل النصف الشمالي من الكرة الأرضية لا يعني أن النصف الجنوبي في منأى عن الضرر، فمع التغير المناخي ومع تغير الفصول كذلك يمكن أن ينتقل الفيروس إلى قارات أخرى. كما تحدث وزير الصحة خالد أيت الطالب عن الشراكة الوثيقة مع منظمة الصحة العالمية والتعاون الذي يربط بين الطرفين في إطار مقاربة تشاركية. Alors, il suffit de voir ce qui se passe au niveau du Maroc d'abord en termes d'épidémiologie. يكفي معاينة ما يقوم به المغرب على مستوى الرصد الوبائي. نقوم في المغرب بمحاربة هائلة مع نتائج مهمة من خلال مختلف برامج الصحة العمومية. On va pas citer pour l'exemple le coronavirus tout court, mais on va citer tout ce qui est bien sûr لن نركز على فيروس كورونا فحسب، بل كما تم في السابق من محاربة داء السل، الملاريا، الإشمانيا، الإيبولا، الكثير من الأوبئة، الكوليرا في وقتها. المغرب يتوفر على خبرة كبيرة وله من الطاقات والكفاءات ما يؤهله للتصدي لأي وباء. الأكيد أن أي بلد له مؤهلاته ومخططاته العلاجية، لكن يمكنني القول إننا نشتغل بشكل وثيق مع المنظمة الدولية للصحة وهي شريك وفي للمغرب. التعاون يكون عن طريق مقاربة تشاركية حيث نتواصل مع ممثلة منظمة الصحة العالمية ويمكنها زيارتنا عند الضرورة، ويمكننا الحصول على المساعدة عند الضرورة فيما يخص بعض التجهيزات، والمغرب يتمتع بامتياز لدى منظمة الصحة العالمية نظرا لوضعه كشريك للبحث عن الحلول الضرورية لتلبية حاجات الساكنة. وهنا أود أن أشدد على أننا مطالبين بالطبع بالخضوع لقواعد الصحة العالمية. كذلك أريد التأكيد على أن المغرب مشهود له على مستوى منظمة الصحة العالمية، وهي حقيقة ليس فقط لدى منظمة الصحة العالمية لكن كذلك لدى كل القارة الإفريقية. كانت لي فرصة المشاركة في لقاء استثنائي لدول إفريقية حول فيروس كورونا، واعلموا أن القارة الإفريقية لديها مؤهلات لا يمكن إنكارها للتصدي لهذه الحالة. إفريقيا مرت بالعديد من الأزمات، وهو ما يضعف حجة بعض الأشخاص الذين يقولون إن إفريقيا غير قادرة على مواجهة مثل هذه الأزمات. إفريقيا مرت من أزمة إيبولا ولدينا نتائج جيدة وإن لم نتمكن من القضاء عليها 100%. إذن أزمة جديدة تنضاف إلى أزمات ما زالت مستشرية، يمكن إذن أن يكون عاملا
مضعفا. Sur une crise préexistante pourrait être quand même un facteur fragilisant. Maintenant, on ne peut pas banaliser les... ولكن لا يمكن تبخيس الطاقات والكفاءات الإفريقية. هناك العديد من الخبراء المهمين، هناك تنسيق. de coordination et par la même occasion, bien sûr, le Maroc, sa présence là-bas. وكان حضور المغرب بهذه المناسبة فرصة للمطالبة باحتضان بلادنا لمركز الرصد والمراقبة الوبائية في إفريقيا، وهو مركز لمراقبة الأمراض على المستوى القاري، وهو مهم. لماذا؟ Continental. Donc c'est important. Pourquoi? Tout simplement parce qu'il y a une reconnaissance internationale. لأن هناك إشادة دولية وإفريقية بالمغرب نظرا للخبرة المغربية ونظرا للخبراء المغاربة على المستوى الوطني. Et par rapport aux experts marocains à l'échelle nationale. Voilà. كما تحدث وزير الصحة عما تتوفر عليه المملكة من قدرات للتعامل مع مثل هذه الوضعيات، وأبرز بعض الخصائص العامة لفيروس كورونا والظروف التي تساعد على دخوله الجسم. Alors, avant de parler de ce dispositif, je me permets quand même de dire que le Maroc a acquis quand même à travers les expériences passées. قبل الحديث عن هذه التدابير لابد من القول إن المغرب يتوفر على خبرات مهمة في المجال نظرا للتجارب التي ركمها. Le H5N1, je relate aussi, je cite aussi. في هذا الإطار يمكن الحديث عن تجربة المغرب في محاربة فيروس السارس، وأضرب مثالا كذلك بمحاربة فيروس H1N1 وكذلك فيروس إيبولا. À travers cela, il y a des plans de riposte qui sont... هذا الأمر منح المغرب صلابة وخبرة في هذا المجال، وبالتالي هناك استراتيجيات فعالة للتصدي تم إعدادها بالشراكة مع كل الأطراف المعنية. techniques qui composaient éventuellement sous la tutelle du gouvernement. الأطراف المعنية أعني بها أن هناك لجنة عليا خاصة للرصد والمراقبة تحت إشراف رئاسة الحكومة، وتضم وزارة الداخلية والدرك الملكي ووزارة الصحة التي تشتغل مباشرة مع مركز القيادة الذي يتشكل من الصحة العسكرية والصحة العمومية والدرك الملكي ووزارة الداخلية والوقاية المدنية وشركاء آخرين يتم الاستعانة بهم عند الحاجة. Le besoin se présente. Et au-delà, bien sûr, de ce PCC, qu'on appelle le PCC, vous avez le CNU. بالإضافة إلى هذه اللجنة لدينا المركز الوطني للعمليات الاستعجالية في الصحة العمومية. اللجنة العليا للرصد والمراقبة تشتغل مباشرة مع المركز الوطني للعمليات الاستعجالية في الصحة العمومية الذي يوجد مقره على مستوى مديرية الأوبئة، وهذا المركز هو الذي ينهض بمراقبة ورصد الحياة الوبائية في المغرب بصفة عامة. الجهاز يشتغل بهذه الطريقة. C'est lui qui est bien sûr qui abrite la veille épidémiologique. وبطبيعة الحال كلما كانت لدينا قضية ظرفية مستعجلة وحساسة يتم إشراك باقي الفاعلين. Quand il y a une question qui est conjoncturelle ou pointue, on peut interpeller. مثلا لما أصدر جلالة الملك أوامره بإجلاء الطلبة المغاربة في الصين، وهي تجربة تستحق الذكر. لماذا؟ De Chine, c'est une expérience extraordinaire à relater. Pourquoi? Parce que nous avons... لأنه تم الاتصال بالناقل الجوي الوطني ومسؤولي المطارات لتدارس كيفية إجلاء هؤلاء الطلبة. sur des aéroports pour essayer bien sûr d'étudier cette possibilité. كما شاركت في العملية وزارة الخارجية، وتم التنسيق بين كل هؤلاء لتنظيم هذه العملية التي كانت فريدة من نوعها، qui ont convenu éventuellement d'organiser une opération qui était... بحيث تم النزول إلى المنطقة التي تعتبر بؤرة الوباء وإجلاء الطلبة. أركز على هذا المثال لأنه مهم، وقد تم توزيع هؤلاء الطلبة على مركزين صحيين خاصين، وهما المستشفى العسكري بالرباط ومستشفى سيدي سعيد بمكناس، حيث أقاموا طيلة الفترة التي تدومها حضانة فيروس كورونا. L'hôpital de Sidi Saïd à Meknès. Ils ont bien sûr séjourné pendant toute la période. تصوروا أن هؤلاء الطلبة كانت لهم صلات بالصين، وكانوا يعيشون هناك لمدة طويلة حتى قبل اندلاع الوباء، وتم إجلاؤهم في عز انتشار الفيروس، ولم يتم رصد أي حالة إيجابية بينهم. Pendant une bonne période, ils avaient vécu bien sûr cette expérience en Chine. Et on les a mis هذا يعني ما يعني أن فيروس كورونا يبحث عن المضيف الملائم له، وإذا دخل جسما ضعيفا متعبا ومناعته هشة وضعيفة فإنه يفعل فيه فعله. affaibli
s'il est quand même taré, s'il n'est pas immunisé défaillant. والفيروس ينتقل عبر الرذاذ المتطاير. هذا لا يعني أن الاتصال بالفيروس يعني تلقائيا الإصابة بالمرض. Il suffit pas d'être en contact que vous attrapiez la maladie exactement. تجربة مهمة من أجل استخلاص العبر، لأنها ستسمح لنا بالأخذ بعين الاعتبار بعض الجوانب التقنية، وقد اتصلت بنا أوكرانيا من أجل نقل تجربتنا هذه إليهم. Pour exporter bien sûr cette expérience chez eux. Donc voilà.